شكرا جزيلا لرئيس المحافظ الذي افتتح الجسر الذي يروح إلى مدينة التنومة، وشكرا جزيلا له وحياه الله ونصره على قوم الكافرين، وشكرا جزيلا. شفت السيد المحافظ والتقيت به وقلت له سيدي المحافظ مشكورين عن افتتاح جسر التنومة الجديد، شكرا جزيلا لك سيدي. قال لي شكرا حبيبي واهلا وسهلا بك. ليش استقال؟ استقال لانه عزم تحتومة كبابا، عزم الناس على الكباب تحتومة في مدينة المحافظة يم الساحة السعد، عزم العالم كلها وانا لم يعزمني. حكيت وياه لكن هو مجبور يروح، مجبور ان يروح، ان يرحل. ما وقفت وياه انت، ليش تخليه؟ انا انني لم اوقف معه لانني رجل فقير ولم اذي الشعب. انني احب الحشد الشعبي والعصابه حركة النجباء.